منين تجي الخلافة على منهاج النبوة إن شاء الله، بزاف د الأمور غادي تبدل. ما غيبقاوش الجمعيات النسوية، ما غتبقاش قوانين اللي كتقضي على الأسرة، ما غيبقاوش نساء عريانين في الشارع، ما غيبقاوش الجمعيات اللي كيشجعوا عمل قوم لوط، ما غاديش نشوفوا بغايا كيطالبوا بتعدد الأزواج، ما غاديش يكونوا سجائر كتباع أو متاجر ديال الخمر، غادي نسدوا الملاهي الليلية، غادي ننهيو زراعة القنب الهندي، ما غنبقاوش نشوفوا صغار وكبار كيستهلكوا المخدرات في راس الدرب، ما غاديش نشوفوا دري أو درية خرجوا من الفصل الدراسي وكيتعانقوا في حديقة عمومية، ما غاديش يكونوا مومسات كيبيعوا لحمهم في الشارع، وما غاديش يكونوا أبناك ربوية. الخلافة إن شاء الله ما غاديش تفرق ما بين الأسود والأبيض، العربي والأمازيغي، المغربي والجزائري، الأوروبي والأفريقي، الغني والفقير، القوي والضعيف، كل شيء سواسية أمام العدالة، وكل شيء يقدر ياخد حقه وحتى واحد ما ياخد اللي ماشي ديالو. القوي ما غاديش ياكل الضعيف، والغني ما غاديش يهضم حق الفقير. والسلام عليكم.